السلام عليكم الحباب، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. الاخوان السلام عليكم، الاخوات السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير، اموركم مزيانه يا سيدي ربي الكريم. في هذا الفيديو غنهضر على المساعدات الغذائيه بالضبط، لي زيد اليمونتير اللي تتمنحها فرنسا بالنسبه للناس اللي ما عندهمش تيتخلصوا قل من السميق، وبالنسبه لي مامون سميتو سيليباتير. المهم في هذا الفيديو هيكون شروط شكون هو اللي تستافد من هاد لي زيد اليمونتير، واشنا هو لي زيد اليمونتير المساعدات الغذائيه اللي تتمنحها فرنسا. المهم في هذا الفيديو غنهضر شحال من حاجه نهضر فيها على قبليه المساعدات الغذائيه. بيان سور اللي عجبك الفيديو في الاخر تاع الفيديو دير لي لايك، واللي بغيتي تشترك عندي في القناه مرحبا بك فضلا وليس امرا بيان سور. وتنشكر الناس اللي عندي قدام في القناه، تنقول لهم بارك الله فيكم على الدعم ميرسي بوكو بوكو بوكو. والناس اللي عندي جداد في القناه مرحبا والف مرحبا والف مرحبا وبارك الله فيكم، والدار داركم كما تنقولوا، وتوكلتوا على الله. المساعدات الغذائيه اللي تتمنحها فرنسا بيان سور عندها شروط، دي كونديسيون. شكون هو اللي تستفد من هاد المساعدات؟ هاد المساعدات تستفد منها الطلبه اللي عندهم اقل من 30 عام، لي مامون سولو، يعني الامهات اللي عندهم لي بيبي بوحدهم، ما عندهمش ان سيتوياسيون ستابل، ما عندهمش خدمه، ما عندهمش ولا خدامين ولكن ما تيتوشوش للسميق. الناس اللي ما تيتوشوش للسميق عندهم الدخل اقل من السميق، او لي روتريتي تا هما عندهم الحق في هذه المساعدات. فوالا هذه المساعدات شكون هي اللي تعطيها دي زاسوسياسيون، او كاينين اللي تعطيها الدوله، كاينين اللي تعطوا قفه في لي زيبيسري سوليدير. تتكون بيان سور هادشي كله اللي تنقولوا عندو شروط، يعني ماشي اي واحد تستافد من هاد المساعدات. وهادوك لي زيبيسري سوليدير تتكون عندك اون كارت بيان سور تتعمر لو دوسي وداك الشيء، وفي هاد لي زيبيسي سوليدير تدخل وتتخلص واحد 1 اورو، وتاخذ واحد القدر تاع لا مارشانديز تاع تقديه محدده ليك، بيان سور على حسب الوضعيه تاعك، على حسب شحال من واحد عندك في الفاميلا. فوالا بالنسبه لي مامون تيديروا بحساب لي بيبي اللي عندهم، الوليدات اللي عندها في الدار، وعلى حسب بيان سور السن تاع لو بيبي. فوالا شكون هما اللي تعطوا المساعدات تعطوهم بزاف لي زاسوسياسيون. كما تتعرفوا في لا فرانس كاينين بزاف لي زاسوسياسيون، غنذكر منها كروا روج، ريستورون دو كور، كاينين لا بنك اليمونتير، البنك اليمونتير البنك الغذائي، وكاينين لي زيبيسري سوليدير. هذوك لي زيبيسري سوليدير تدخل وتعطي 1 اورو سيمبوليك، يعني وتتاخذ هذاك الشيء اللي بغيتي. بيان سور هذيك القفه هذيك القفه اللي غتاخذ كما تنقولوا حنا في عبده، القفه غتاخذ على حسب الوضعيه تاعك، على حسب الاحتياجات تاعك. يعني بالنسبه لي مامون سوليدير سوليتير سولو، بالنسبه للامهات العزيبات عندهم وليدات وداك الشيء عندهم الحق بيان سور في واحد النوع تاع التغذيه، يقدروا ياخذوا لي بيبرون، يقدروا ياخذوا لي كوش، ياخذوا شحال من حاجه على قبلة وليداتهم وعلى قبلة الحاجيات تاعهم. يعني هذيك القفه تتعطى على حسب الوضعيه تاعك وعلى حسب انت اش تحتاج ليه. في فرنسا كاينين 700 ايبيسري سوليدير.
700 إبيسخي سوليدير في فرنسا كلها تتعاون الناس وتدير عمل تطوعي، عمل مساعدة، عمل باش الناس يقدوا ياخذوا او موان ياكلوا ويشبعوا في كروشهم. بيان سور كما قلت لكم هادشي كله تتكون كارت تاخذها. طلبة عندهم الحق فيها كما قلت لكم اقل من 30 عام، الطلبة عندهم الحق فيها على حسب الوضعية تاعك. بيان سور شكون هو اللي تعطي هاد المساعدات؟ هاد المساعدات شكون هما اللي تعطوا باش يعمروا سميتو لا بنك اليمونتير وهادشي؟ بيان سور الناس المحسنين هما اللي تعمروا هاد لي ستوك. راه كما تتشوفوا في التلفازه مره تجي واحد الحمله باغ اكزومبل هاد الوقيته دابا الاخر تاع شهر 12 تتبدا سميتو كروا لا يا ربي ريستورون دو كور، تتبدا الحمله تاعها، تتبدا تدير دي زيميسيون في التلفازه، تتمشي لي سوبر مارشي، توقف لي في السوبر مارشي وتعطوا الناس سميتو دي بوش ويعمروا لهم شي شويه. لا بلوبار دو طون تيكونوا بحال هكذا لي بات لي كونسيرفي لي بواط كونسيرفي، وتيكون هادشي كله يعني شي مسائل ما تيخسروش. فوالا شي مسائل ما تيخسروش. بيان سور تيستافدوا من الناس، بزاف الناس تيستافدوا من هاد سميتو المساعدات الغذائيه. بزاف الناس كاينين دي كا واحد الحالات تيستافدوا اوتوماتيك ولكن ضروري هذاك لو دوسيي، وكاينين دي كا تيستافدوا سميتو من تيتريطا من تيشوفوا لو دوسي تاعو هذاك الكوميونيتي اللي تتجمع مره في الشهر هي اللي تتحدد شكون هو اللي هياخذ هاد المساعدات. بيان سور المساعدات ما تتعطاوش لاي حد، على حسب الوضعيه الاجتماعيه تاعك، على حسب الدخل تاعك، وعلى حسب شحال من حاجه. كاينين دي كونديسيون بيان سور بور بينيفيسي بهاد المساعدات الغذائيه. فوالا وبيان سور راه هاد المساعدات ماشي غير في وقيته الشتاء وفي وقيته الخريف، هاد المساعدات تتكون طيله العام كله. كما قلت لكم كوميسيون مي تتجمع وتتشوف شكون هو اللي هيستافد وشكون هو اللي عنده الحق في هذه المساعدات، تيبداو يغونوفيليو ليه هذاك الحق في المساعدات، يعني على حسب 3 شهور، على حسب 6 شهور يا هذيك، ولكن تيستافدوا العام كله. بيان سور كما تتعرفوا هاد الوقيته تاع الشتاء وهاد الوقيته تاع البرد تتكون بزاف المساعدات سميتو اليمونتير الغذائيه، لان بزاف لي زاسوسياسيون تيخرجوا للزنقه، الناس اللي الله يحسن العوان اللي ما عندهمش فين يسكنوا وتيباتوا في الزنقه، تمشيو يدوا لهم الماكله، تدوا لهم دي سوب وهذاك وبزاف الحوايج، تدوا لهم الغطاء، تدوا لهم الكبابات، الصبابه، التقاشر. المهم تتكون بزاف المساعدات في وقيته الخريف وفي وقيته الشتاء، لان كلشي عارف بان فرنسا والدول الاوروبيه تيكون فيها البرد بزاف، يعني تتكون واحد لا كونسونطراسيون تري امبورطونط في هاد الوقيته تاع الشتاء وهاد الوقيته تاع الخريف. وبيان سور البنات والاخوان اللي تيديروا البينيفولا، تيديروا العمل التطوعي، راه هادشي كله اللي قلته راه تيعرفوه. فوالا اش نقدر نقول لكم؟ الحاجه اللي نقدر نقول لكم في الاخر ان المساعدات الغذائيه بيان سور اي واحد عنده الحق فيها، سميتو من تكون عنده لا سيتوياسيون تاعو شويه قاصحه، وسورتو سورتو سورتو طلبة عندهم الحق بزاف المساعدات بالنسبه للمساعدات الغذائيه، فيها يمشوا لا بنك اليمونتير، تيمشوا لي ريستورون دو كور، عندهم الحق اون فوا بار سيمين، ما عرفتش واش لو ميركودي على حسب كل مدينه. البلاصه اللي ساكنه فيها انا راه سيتا ميركودي الاربعاء في لابريميدي، تكونوا سورتو في هاد الوقيته تاع الشتاء والصيف تيكونوا حاطين سميتو كافي، سميتو لي بسكوي، تيديروا شحال من حاجه وتعاونوهم تعطوهم القفه تاعهم
هي هذيك او اون ميم طون تيكون واحد ان ايشانج، واحد جماعه تيهضروا تيجمعوا فوالا. هي هذيك لان اغلبيه تعرف بان الطلبه مساكن تيتقصحوا وباش تيخلصوا، المهم هما تيستافدوا بزاف في هاد لي زيد اليمونتير حتى هما. وما نساوش الناس الكبار، ما نساوش، المهم كاينين بزاف كما قلت لكم تيستافدوا من هاد المساعدات. المهم الفيديو غنخليه هنايا بلا ما غنطولوا. تنرحب بكل اقتراحات بكل تساؤلات. سمحوا لي الهضره بعد نوبه تتعكل. الله يسهل لكم والله يفرحكم والله يعطيكم الخير. ولي قديتو تعاونوا شي واحد عاونوه، واخا غير بكلمه طيبه، واخا طلع لي غير المورال، واخا غير تعاونوا بسيشيكمون، واخا تقول لي غير راه دابا تقاد الوقت، دابا تزيان الوقت غير الصبر فوالا. ما تنساش تخلي لي لايك الا عجبك الفيديو. والله يفرحكم والله يسهل لكم والله يعاونكم.